اهلا اهلا، شوف خالتي ليلى شو مسويت لنا؟ شو مسوي اليوم؟ لحمة. هاي بس لحمه اسمها ولا شو اسمها الاكلة؟ اللحمة بسميتو بالزيتون وحامض. Okay، اللحمة بزيتون وحامض. حامض. سميرة ما تطلع بالفيديو. نعم. سميرة يطلع. زي هاي سميرة ما تقبل تطلع. اهلا. أميرة. أهلاً. يطلع عادي. Okay، هاي سميرة سوت السلطة اليوم. السلطة، ايه. هذا السلطة، اي والله حلو شكله. خلينا نطلعهن. هذا شغل سميرة. الرز بس بالقرقاع واللوز pistache. بس والطرق. خالة، مو اكلكم انتم heavy، ثقيل؟ يعني احنا نقول اكل. مساء الخير.